أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا من لا مفر إلا إليه، يا من لا مفزع إلا إليه، يا من لا مقصد إلا إليه، يا من لا منج منه إلا إليه، يا من لا يرغب إلا إليه، يا من لا حول ولا قوة إلا به، يا من لا يستعان إلا به، يا من لا يتوكل إلا عليه، يا من لا يرجى إلا هو، يا من لا يعبد إلا إياه. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب.